بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. حياكم الله أيها الأحبة الكرام على مائدة القرآن وفي طاعة الرحمن سبحانه جل وعلا. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم ويسر لنا طريق العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وافتح لنا أبواب رحمتك وانشر علينا من واسع حكمتك وعلمنا ما لا نعلم فإنك تعلم ما لا نعلم وإنك أنت علام الغيوب يا رب العالمين. وبعد أيها الأحبة الكرام، نتابع هذه الدورة المباركة وهي تعلم التجويد برواية ورش عن الإمام نافع، وهذه الحالة الثانية من حالات الراء وهي التفخيم. ركزوا معايا بارك الله فيكم. أيها الأحبة، تفخم الراء في الحالات التالية. إيه هي الحالات دي؟ أول حالة إذا كانت مفتوحة أو مضمومة ولم يسبقها كسر أصلي، يعني مفيش جاء قبلها كسر أصلي ولا ياء ساكنة قبلها كسر. يبقى من تاني، إذا كانت الراء مفتوحة أو مضمومة، راء أو رو، ولم يسبقها كسر أصلي، ما فيش قبلها كسر أصلي في الكلمة، ولا ياء ساكنة قبلها كسر، في هذه الحالة تفخم الراء. مثال زي كلمة ربنا، نلاحظ هنا الراء جاءت في بداية الكلمة وهي مفتوحة. كلمة رزقنا كذلك الراء جاءت مضمومة في بداية الكلمة ولم يسبقها كسر أصلي أو ياء ساكن. كلمة عروبا الراء هنا مضمومة ولم يسبقها كذلك كسر أصلي أو ياء، وإنما جاء قبلها عين مضموم. كلمة أترابا نفس الكلام، هنا الراء مفتوحة وجاء قبلها ساكن، وقبل الساكن حرف مفتوح. احنا قلنا لم يسبقها كسر أصلي أو ياء ساكن، إنما هنا جاء قبلها مش ياء ساكن، هنا جاء قبلها تاء ساكنة وقبل التاء حرف مفتوح، فهنا تفخم الراء. طيب، الحالة الثانية إذا سبقها كسر عارض سواء كانت مضمومة أو مفتوحة أو ساكن. من تاني، الراء جاء قبلها كسر عارض مش كسر أصلي، مش كسر أصلي، سواء كانت مضمومة أو مفتوحة أو ساكن، يعني الحركات الثلاث، الفتح والضم والكسر. مثال زي كلمة لمن ارتضى. طيب، ننظر هنا إلى حرف الراء، ماذا جاء قبل الراء؟ جاء قبل الراء هنا جاء قبلها كسر عارض. هنا لمن، هذه النون أصلا ساكن، ولكن تم التخلص من الساكن الأول بتغيير الحركة بالكسر. وطبعا من المعلوم في اللغة العربية إذا التقى ساكنان يتم التخلص من الساكن الأول بتغيير الحركة، ففي هذه الحالة تم التخلص من الساكن الأول وحرف الراء حرف النون بالكسر، يبقى لمن يرتضى، لمن يرتضى. فهنا جاء قبل الراء كسر عارض والذي في حرف النون. كلمة أمير تابوا، هنا الراء ساكنة وجاء قبلها كذلك كسر عارض، هي أم، ولكن تم التخلص من الساكن الأول هذا بالكسر. أمير تابوا، يبقى ما تقولش أمير تابوا، لا، أمير تابوا، هكذا. الحالة الثالثة إذا كانت ساكن وقبلها فتح أو ضم. مثال كلمة بردا، بردا، هنا الدال الراء ساكن وجاء قبل الراء حرف مفتوح، يبقى إذا كانت ساكنة وقبلها فتح أو ضم مثل هذه الكلمة الراء قبلها في حرف مفتوح يبقى تفخم الراء. كلمة قرية برضو نفس الكلام، الراء ساكنة وقبلها حرف القاف مفتوح. الحالة الرابعة إذا جاء بعدها حرف استعلاء في كلمة واحد. إيه حروف الاستعلاء يا جماعة؟ حروف الاستعلاء أخذناها قبل كده، مجموعة في جملة خص ضغط قذ، خص ضغط قذ. طيب، هنا مثلا كلمة قرطاس، إيه اللي حصل هنا؟ الراء ساكنة وجاء قبلها حرف من حروف الاستعلاء وحرف القاف، يبقى تفخم الراء. يبقى إذا جاء بعدها حرف استعلاء في كلمة واحد، يبقى الراء جاء بعدها حرف استعلاء وحرف حرف الطاء، وهو من حروف الاستعلاء المجموعة في جملة خص ضغط كذ، يبقى هنا بنفخم الراء. قرطاس، قرطاس، قر، هكذا نفخم الراء. مثلا كلمة مرصاد في سورة النبي، ما تقولش مرصاد، لا، فخم الراء، مرصاد، هكذا. طيب، الحالة الخامسة إذا وقعت الراء مكررة في كلمة وقبلها كسر أصلي.
يعني الراء جت مكررة في نفس الكلمة مرتين وقبلها كسر أصل. في هذه الحالة ما تقولش عشان قبلها كسر فاحنا هنرقق الراء، لا، هنفخم الراء عشان جت مكررة في نفس الكلمة. مثال كلمة مثلا ضرارا، ضرارا، هنا الراء مكرر، راء قبل الألف وراء بعد الألف، مع إن قبلها كسر أصلي حرف الضاد، ومع ذلك تفخم الراء. كلمة فرارا برضو نفس الكلام. كلمة مدرارا نفس الكلام. الحالة السادسة إذا وقع بينها وبين الكسرة طاء أو صاد أو قاف، طاء أو صاد أو قاف. مثال كلمات إسرى، إسرى، مصرى، وقرا، وقرا، هكذا برضو بنفخم الراء في هذه الحالات. إذا كان قبلها صاد أو طاء أو قاف. هنا قبلها قبلها حرف صاد في كلمة إسرى، هنا قبلها حرف صاد في كلمة مصرى، هنا قبلها حرف قاف في كلمة وقرا. طيب الحالة السابعة في الكلمات التالية حيثما وقعت. هذه بقى كلمات مخصوصة. كلمة إبراهيم، برضو بنفخم الراء، مع ان الراء هنا قبلها الراء مفتوحة وقبلها ساكن وقبل الساكن مكسور، ومع ذلك تفخم الراء. كلمة إسرائيل، عمران، إرم ذات العماد، برضو نفس الكلام بنفخم الراء في هذه الكلمات. إبراهيم، إسرائيل، عمران، إرم ذات العماد. دي بقى كلمات مخصوص مع ان يعني فيها الحكم، ومع ذلك وردت هكذا عن النبي صلى الله عليه وسلم بالسند المتصل. الحالة الثالثة وفيها جواز الوجهين، وذلك في المواضع التالية. هنا سبق اننا قلنا الراء مرققة دائما في حالات معينة مرت بينا، وتفخم في حالات 7 برضو مرت بينا. هذه الحالة بقى فيها جواز الوجهين، يعني التفخيم والتركيك. ايه هي الحالات ديت؟ اول حالة كل اسم على وزن فعلا ولامه راء، كل اسم على وزن فعلا ولامه راء. مثال زي كلمة سترا، سترا، برضو هنا الراء مفخم. وزراء، صهراء، حجراء. كذلك في الكلمات التالية الاشراق، وهنا طبعا احنا هنا تحريك او نقل حركة الهمزة الى الساكن قبله، يبقى الاشراق، فرقة. يبقى هذه الكلمات فيها فيها الوجهين. يبقى من تاني جواز الوجهين في موضع التالية كل اسم على وزن فعلا ولامه راء، سترة، وزرة، صهرة، حجرة. في الكلمات التالية الاشراك، فرقة. طيب هنقرأ الدرس كله تاني قراءة سريعة كده. ثانيا التفخيم، يعني الحالة الثانية التفخيم. تفخم الراء في الحالات التالية: أولا إذا كانت مفتوحة أو مضمومة ولم يسبقها كسر أصلي ولا ياء ساكنة قبلها كسر. مثال ربنا، رزقنا، عربا، أترابا. الحالة الثانية إذا سبقها كسر عارض سواء كانت مضمومة أو مفتوحة أو ساكن. لمن ارتضى، أمر، تابوا. الحالة الثالثة إذا كانت ساكنة وقبلها فتح أو ضم. مثال برد، قرية. الحالة الرابعة إذا جاء بعدها حرف استعلاء في كلمة واحدة. كلمة قرطاس، مرصادا. الحالة الخامسة إذا وقعت الراء مكررة في كلمة وقبلها كسر أصلي. ضرارا، فرارا، مدرارا. الحالة السادسة إذا وقع بينها وبين الكسرة طاء أو صاد أو قاف. مثال إسرى، مصرى، وقرا. الحالة السابعة في الكلمات التالية حيثما وقعت في القرآن الكريم: إبراهيم، إسرائيل، عمران، إرم ذات العماد. الحالة الثالثة من حالات الراء وهو جواز الوجهين، يعني التفخيم والتركيك، وذلك في المواضع التالية: أولا كل اسم على وزن فعلا ولامه راء. سترا، وزرا، صهرا، حجرا. يعني على وزن فعلا؟ كلمة سترا على وزن فعلا، سترا على وزن فعلا. نلاحظ هنا اللام في كلمة فعلا، هذا وزن من الأوزان معلوم في الصرف، يبقى اللام دهيت جاء مكانها فين؟ هنا الراء. فعلا، سترا، وزرا على وزن فعلا، صهرا على وزن فعل، وهكذا. الحالة الثانية في الكلمات التالية الاشراك، فرقة.
يبقى في الحالات ديت ينفع اننا نقول سترا وسترا، وزرا ووزرا، سهرا وسهرا، حجرا وحجرا، هكذا. وكذا الاشراك الاشراق، فرقة او فرقة، نفخم او ايه او نرك. بكده يكون انتهى درس اليوم. السؤال: اذكر حالات تفخيم الراء السبعة، وما هي الحالات التي يجوز فيها الوجهين. وتابعوا إن شاء الله الدرس غدا في نفس الموعد إن شاء الله تبارك وتعالى. وانتبهوا أيها الأحبة، في نهاية هذا الشهر يوم 30 سيكون هناك اختبار على ما تم دراسته خلال الشهر إن شاء الله تبارك وتعالى. هذا والحمد لله رب العالمين.